ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة خميسات موتورز. هذا سكوتر من نوع تي جي بي. غادي نقومو باش نحلو. عنده شي مشكل في السيلندر كومبريسيون ما كايناش. غادي نحلو دابا باش نشوفو شنو كاين. السلمة ديال الراسقين وتعرض بعض لي فروتومون هنا ما بين السيلندر والبيستون. هذا راوس نبدو لي البيستون ديالو. نبدو البيستون. وفي الحلان ديال اي موتور ضروري خصنا نقلبو الفم ديال السيلندر كيكون عامل كاكا، خصنا نركب مزيان ميبقاش فيه حتى الموتور ملي كيتعاود كيتيري شويه في الطريق مزيان. شويه ديال الداخل ديال السيلندر باش كيمشي البطمون ديال البيستون.
بعد ما حيدنا هذا الكرك اللي يكون في وسط السلندر كاينه الطرف ديالنا هو السلندر ضروري مليزاج لأن فيه واحد الضريبة داخل هنايا كتبان هنايا كاين هاديك الضربة ديالو، يعني الكومبريسيون غادي يكون قليل فيه ما يخليش. ها هي هنا ما يخليش يربي الكومبريسيون في الموتور، يكون فاشل. هي دايرة خصها تليزا، هو ستوندار ديال ليزيو في ليزي الثانية ديالو، ليزي الأولى ديالو. باينة ديال المخلوط والحدة ديال الواقع هادي الكومبيسيون ديالو عامرة بالكاركار ديالو. الموتور متحركش مدة هادي واقيلا، سيما لاصقين بيستون مبوش عامرو بالكاركار بزاف، خصهم جميع التركيب ديالو. هانشي بيستون كي داير مع السيرة ديالو، بيستون سيغمات لاصقين. البيستون ديالو هو كنبدا من الآخر.